سواك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواك ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي الأبصار ربنا رب القلوب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواك